السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أم في الخمسينات من عمري، عشت حياة مشتتة مملة ويائسة من هذه الدنيا ومشاكلها والروتين القاتل فيها. كنت دائما أدعو الله أن يوجهني إلى حياة فيها التجديد. كنت دائما أدعو الله: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. كنت أحب كثيرا هذا الدعاء ومكثرة منه في صلاتي. سبحان الله، كنت أحب التجوال بين التعاليق، لعلي أجد قشة أتعلق بها، وإذا بي أقرأ تعليق لأخت تقول: تابعوا قناة محمد حجازي. بعد أيام دخلت على منصة وكتبت الاسم وتابعت أول فيديو، ثم زدت ثاني فيديو عجبني كلامه. قلت في نفسي: سأطبق ما يقول. بدأت الاستغفار بمسبحة كانت أمي أحضرتها لي من العمرة، وكان العدد 30,000 من أولها. والله فرحت لأنني أكملت هذا العدد بكل سهولة. وفي أول يوم رأيت المطر يسقط، والله دمعت عيني وقلت أنها حقيقة ما قال العم، والآية لم تخطئ أبدا. زادني الشغف لقراءة سورة البقرة 4 مرات. قلت في نفسي: كبرت في السن والأيام تجري، سأبدأ. وبدأت فيها. والله قرأتها كثيرا، كان حماسي يسبقني. قرأتها 3 أشهر 4 مرات، و3 أشهر 3 مرات، وأنا الآن في مرتين. تتبعت خريطة طريق عمي حجازي، وعملت بكل نصائحه والتزمت بالاستغفار لحد الآن. كان هناك تغيير جذري، وهذا بعد أن تسلطت علي الشياطين بالتنمل وخفقان القلب والتعرق وظهور بثور وحكة في جسمي ووسواس وأحلام مزعجة. لكنني كنت تلميذة مجتهدة، طبقت كل التحصينات والحمد لله كانت ناجحة. أما البقرة فكانت صاعقة على سقطاتي. تخلصت من الغيبة والنميمة وحب المسلسلات والغناء والكذب وعدة ذنوب ومعاصي، والله فرحت بما أعطاني الله من تغيير في حياتي التي طالما تمنيت ذلك. أصبحت أحب العبادات، صلاتي في وقتها، أختم القرآن ختمة وراء ختمة بدون ملل. وما يزيد حبها هو قيام الليل الذي كان كالعسل على قلبي. لا أنام سوى 3 أو 4 ساعات يوميا، وأنهض وأقرأ القرآن وأصلي وأدعو كثيرا. أصبحت أحب الخير وأحب الدعاء لكل الناس. تمنيت لو كل الناس تستغفر وتعرف أن الاستغفار هو نجاة لها من هذه الحياة التي علمتنا تعاليم ديننا خطأ. والله مدة 53 سنة من حياتي ذهبت هباء منثورا، ولا يوم عشته لله صاف من الذنوب، لأننا كنا في تيه ونحن لا ندري يا حسرته ما ضاع من العمر. كنت أدعو الله أن يرزقني علما نافعا